Donc, salam alaikum. Donc, on va série numéro 2. On va faire l'exercice numéro 3. Donc, série numéro 2, l'exercice numéro 3, miroir de dentiste. Je vais vous dire بالنسبة للتمرين هذا. في سؤال واحد. Quels doivent être la nature et le rayon d'un miroir de dentiste, sachant qu'il doit donner d'une dent placée à 2 cm une image droite agrandie 6 fois. Donc, quels doivent être la nature et le rayon d'un objet de dentiste, sachant qu'il doit donner d'une dent placée à 2 cm une image droite agrandie 6 fois. أعطيك أول حاجة أعطيك une image droite ياك ولا لا agrandie 6 fois. مزيان. وعطيك لا بوزيسيون ديال اش السنه يعني دون يعني السنه ياك ولا لا. دونك فاش نقول لك ان دون شنو قصدو بان دون؟ يعني هو لوبجي ياك، يعني هو لوبجي. فاش نقول لك ان دون سن ياك شي حاجه غيال، دونك فتكون اوبجي كي دايره تكون اوبجي يكون اوبجي غيال هاكا، حيت اوبجي غيال شي حاجه تنشوفوها شي حاجه تنقيسوها فهمتيني. دونك شنو هو لوبجيكتيف ديال هاد ليكزارسيس؟ هو خاصنا نجبدو لا ناتور اي لو غايون دان ميغوار دو دونتيست. مزيان. دونك اول حاجه ياك ولا لا؟ دونك اول حاجه شنو هما لي دوني اللي عاطيك، لي دوني اللي خاصنا نخدمو بهم، متفقين ولا لا؟ لي دوني اللي خاصنا نخدمو بهم. دونك قال لك جوج حوايج، كاين لو غرونديسمون. On sait que l'expression de grandissement est gamma. Gamma عندها من علاقة، عندها 3 العلاقات. سواء نخدمو ب A prime B prime sur AB، سواء نخدمو بناقص S A prime sur SA، سواء نخدمو ب C A prime على C A. ياك، وكلهم تيكونوا دي ديستانس الجبريك. بعد ما تقدر تخدم جوج في تمرين، جوج علاقات في دقة واحدة. حنا غنشوف. On sait aussi que la relation de conjugaison avec origine au sommet, donc je vais démontrer avec origine au sommet, il y a 1 sur SA prime Z, 1 sur SA égale à 2 sur SC, ou avec origine au centre, il y a 1 sur CA prime Z, 1 sur CA égale à 2 sur CS. Donc, عندك علاقة ديال relation de conjugaison avec origine au sommet, avec origine H au centre. مزيان. أعطيك سيدي شي حوايج مهمين. قال لك ليماج اي طون دغوات. علاش ليماج اي طون دغوات؟ ياك عطاك في لي دوني اون ايماج دغوات اغروندي 6 فوا. شنو اغروندي؟ يعني مكبوره، يعني واحد الصوره مكبره ماشي مصغره، متفقين ولا لا؟ يعني ليماج ياك ولا لا كبر من اش؟ كبر من لوبجي ب6 المرات. يعني فاش تسمع ليماج دغوات خاصك تعرف بان لو غرونديسمون غيكون بوزيتيف. رد البال، يعني ليماج سوا تكون دغوات سوا تكون رونفيرسي. شنو رونفيرسي؟ هي مقلوبه صافي. شنو رونفيرسي؟ هي مقلوبه. ليماج سوا تكون دغوات سوا تكون رونفيرسي، صافي ولا لا؟ فاش تسمع ليماج دغوات راه لو غرونديسمون كيكون ديما بوزيتيف. لا سمعتي اش ليماج رونفيرسي لو غرونديسمون غيكون نيجاتيف. صافي. ليماج اي طون دروات دونك لو غرونديسمون غيكون بوزيتيف. عقل على هادي. غاما شحال تساوي؟ غاما تساوي 6. علاش تساوي 6؟ هي اش ليماج اغروندي 6 فوا. يعني هو واش قال لك في ليكزارسيس؟ قال لك اش قال لك qu'elle doivent être la nature et le rayon d'un miroir de dentiste, sachant qu'elle doit donner une dent placée à 2 cm une image droite. فاش تسمى image droite le grandissement qui يكون positif agrandi 6 fois. يعني غاما غتساوي 6. صافي ولا لا؟ ليماج هنا غتكون بلو طاي ديالها بلو غروند بارابور لوبجي 6 ديال المرات. متفقين ولا لا؟ دونك قال لك ليماج اي طون دغوات دونك لو غرونديسمون ديما تيكون بوزيتيف، وفي هاد الحاله غاما تساوي 6 حيت قال لك ليماج اغروندي 6 فوا. L'objet AB est en réel.
l'objet AB étant réel. علاش l'objet réel حيت une dent سنا شي حاجه تتشاف وشي حاجه حقيقيه تنقيسوها. فاش تكون l'objet ياك تيكون ريال اس ا تكون نيجاتيف كما درت لك في الكور. فاش تكون اس ا نيجاتيف l'objet تيكون ريال. فاش تكون اس ا بوزيتيف l'objet تيكون فيرتويال. avec اس ا هي ناقص 2 سنتيمتر حيت هو عطاك ياك لا بوزيسيون ديال اش ديال السنه. قال لك كيل دوا دوني اون دون بلاسي ا 2 سنتيمتر اون ايماج يعني عطاك هو لا بوزيسيون ديال لا دون ياك ولا لا. دونك حنا اس ا غتكون نيجاتيف. علاش نيجاتيف؟ حيت لوبجي كيدير ريال. دابخي ليكسبريسيون دو غرونديسمون عطيك ناقص اس ا بريم سور اس ا ايكال ا غاما سهله. دونك حنا شنو هو عندنا غاما وعندنا اس ا متفقين ولا؟ خاصنا نمشي نجبدو اس ا بريم. حنا اول حاجه مطلوب منا لا ناتور اي لو غايون ديال الميغوار يعني خاصنا نجبدو اس سي. ثانيا خاصنا نجبدو اس سي حيت اس سي هي اللي تتخول لك واش تعرف لا واش ميغوار كونكاف ولا كونفكس. لا كانت اس سي نيجاتيف غتكون ميغوار كونكاف. لا كانت اس سي بوزيتيف غتكون ميغوار كونفكس. متفقين ولا لا؟ دونك شنو هي غاما؟ هي ناقص اس ا بريم سور اس ا. دونك شنو هي اس ا بريم؟ دونك هي ناقص غاما اس ا. هي ناقص غاما اس ا. شنو هي غاما؟ هي 6 اس ا هي ناقص 2 صافي ولا لا؟ دونك غتعطيك اس ا بريم هي 12 سنتيمتر. d'après la relation de conjugaison عطيك 1 sur s a prime زائد 1 sur s a égale 2 sur s c. صافي s a prime راه عندك s a راه عندك. دونك نجبدو اس سي. متفقين ولا؟ طلع اس سي الفوق وهبطو لتحت. دونك اس سي هي 2 الكل مقسوم على هذا. دونك شنو هي اس ا بريم؟ هي 12. شنو هي اس ا؟ هي ناقص 2. غنحسبو نلقاو اس سي نيجاتيف هي ناقص 4.8 سنتيمتر يعني خرجت لنا اس سي نيجاتيف. فاش تخرج لك اس سي نيجاتيف لا ناتور ديال الميغوار كي غيكون اش؟ غادي يكون كونكاف. دونك لا ناتور دان ميغوار دو دونتيست اي كونكاف. علاش كونكاف؟ حيت اس سي نيجاتيف. كون خرجت لنا اس سي بوزيتيف غنقولو اش كونفكس. اس سون غايو ار ايكال 4.8 سنتيمتر. اس سي يا اما يساوي زائد ولا ناقص ار. حيت انا شفت في السيري التمرين الاخر 4 اعطيك اس سي ايكال ار. هادي جاتني ماشي لوجيك ياك ولا لا؟ حيت قلبت في جوجل وقلبت في لي كور اخرين تيخدموا بهاد لا نوطاسيون هادي اس سي ايكال بلس موان ار. حيت لو غايون ديما تيكون بوزيتيف. اس سي هو اللي تيكون بوزيتيف ولا نيجاتيف. انا ما غاديش حيت شفت الكوريكسيون ديال البروف ديال لافاك انا نخدم بالنوطاسيون ار ديما تيكون بوزيتيف 4.8. دونك حيت اس سي تساوي يا اما زائد ار يا اما ناقص ار صافي ولا لا؟ دونك ار ايكال 4.8 سنتيمتر و اس سي نيجاتيف. دونك لا ناتور ديال الميغوار كيديرها غتكون كونكاف. هو في الكوريكسيون دار ار ايكال ناقص 4.8. هادي جاتني ني با لوجيك. خاصها تكون اس سي هي اللي تساوي زائد ولا ناقص ار حيت ار ديما بوزيتيف. اس سي هي اللي تقدر تكون بوزيتيف تقدر تكون اش نيجاتيف. بالنسبه للكونستركسيون جيوميتريك غترسم لقينا ميغوار كيديرها ميغوار كونكاف. دونك عطيك اس سي شنو هي الاس من هنا حتى هنا هي 4.8 سنتيمتر. من هنا لهنا هي 4.8. دونك اس ا شحال؟ اس ا هي 2. حنا تنخدمو ديستونس دابا غير سالي الجبريك. اس ا 2 حيت هادي هي لو سونس ديال لا لوميير باش نتفقوا صافي. هذا هو لو سونس ديال لا لوميير. دونك اس سي 4.8 اس ا 2 اف غتجينا اف حيت شنو هي اس اف؟ هي النص ديال اس سي. دونك الا كانت اس سي 4.8 اس اف هي 2.4 صافي. ونرسمو ا بي. دونك لاحظ لو غايون اللي تيكون باراليل مع لاكس اوبتيك تيمر من اف و لو غايون اللي تيدوز من سي اش الشيطرالي تينعكس بنفس الزاويه. غنديرو برولونجمون ديال هذا ديال الشعاع الاول برولونجمون ديال الشعاع الثاني غتبان لينا بي بريم. دونك هادي هو لوبجي ا بريم بي بريم. دونك لوبجي كيدير في هاد الحاله هذا هو ليماج ا بريم بي بريم. لوبجي كيدير في هاد الحاله غيال وليماج كي غتكون لنا ليماج غتكون فيرتويال. ليماج كي غتكون ليماج غادي تكون اش فيرتويال. علاش فيرتويال؟ حيت اس ا بريم كيديرها بوزيتيف. وكما قلت لك اس اف راه تساوي اس اف بريم تساوي اس سي اش على 2. دونك التمرين في السيريه نيميرو 2 اكزرسيس نيميرو 3
سهل عادي. خدمنا بالعلاقات. دونك اول حاجه فاش يقول لك ليماج كي دايره دغوات غاما تكون بوزيتيف، لا سمعتي ليماج غونفيرسي غاما تكون نيجاتيف. فاش تسمع لوبجي ريال اس ا تتكون نيجاتيف. صافي ولا لا؟ متفقين؟ اس سي الا خرجت لنا اس سي نيجاتيف تنقولوا ميغوار كونكاف، الا خرجت لنا اس سي بوزيتيف تنقولوا ميغوار كونفيكس. هنا في الكوريكسيون هما داروا اش تساوي ناقص 4.8. لا انا خدمت بهاد لا نوطاسيون اس سي ايكالا بلس موان ار. صافي ولا لا؟ حيت ار ديما بوزيتيف، اس سي هي اللي الجبريك، سواء تكون بوزيتيف سواء تكون اش نيجاتيف.